الله يعطيك العافيه، شكرا. المباراه بصفه عامه كانت صراحه يعني نجم نقول اللي منتخب البحرين رجع يلعب على الثوابت ولعبنا مباراه يعني باقل اخطاء. لعبنا على مستوى البطوله بحيث انه بسطنا خطط اللعب ولعبنا سهل ممتنع. حاولنا نصعب في الارسال ونجازف في الارسال وتوفقنا الحمد لله، سجلنا كثير ارسالات مباشره. اوكي، وكان بصراحه المستوى واضح، الفرق بين مستوى البحرين ومستوى منتخب الاردن. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، وياكم لاعب المنتخب البحريني ولاعب نادي المحرق حسين إحسان. أول شيء في المباراة كانت مو بمستوى الصعوبة اللي توقعناها، كانت يعني عادية المباراة، والحمد لله توفقنا وأدينا إرسالات مستمرة وتوفقنا في المباراة الحمد لله.